براندن يونغ عم يمرق لروبرت أبشا. I love this game، حلوة كثير. بيطار عم يسجل اولى نقاطه بال game، بيسجل لأبشا، يا أبشا يا أبشا، assist ولا احلى. ثاني فاول على دانييلز، شو هال assist. فادي بمرر لروبرت أبشا. I love this game، حلوة كثير. أبشا أبشا مزهر بفوت على هذا الخطيب 20 3 points بالبطولة. وأبشا I love this game، وصلت روبرت أبشا ممتازة، وهيدي نقطة 16 الحلوة. بيرجع الفرق 6. فادي بفوت على ال basket ما بيحط. أبشا، لا شو هال game، شو هال show، و dunk. أبشا أحمد، يا أبشا يا أبشا، بسرعة transition offense. لا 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 يا أبشا لا. أحمد لا أبشا، أبشا بيعمل move ايده الشمال بيحط أبشا. يونغ steal، game سريع، جرين، أبشا أبشا basket in من أبشا. ابراهيم أبشا، move من أبشا وسلة من أبشا كمان. عم يلعبوا بطريقة ذكية. هل رح يكون close game؟ خلينا نشوف. أبشا أبشا 4 ثواني بشوطة صعبة وبيلحقها على ال offensive rebound. ذكي كثير أبشا وبيسجل أبشا، مش بس شاط وفرجينا عضلاته. شو هال pass من المزهر، شو هال pass من المزهر. mid range أبشا جوا. الرياضي فادي بيلعب لبرا لأبشا، أبشا اجره على الزيح، 3 نقطتين بقول الحكم، اجره على الزيح واضحة. 20 rebounds، هدول أكثر لعيب عامل rebounds ب game واحد، أكثر لعيب مسجل ب game واحد رامبرت 44 نقطة، أكثر لعيب عمل assist ب game واحد مزهر 16. أبشا بيسجل بايده الشمال. إذا عم نشوف كل سلاتهم عم تكون هينة. mid range فادي بيلعب pass لأبشا. 12 نقطة من ال fast break لا شانفيل، 24 نقطة لا ابراهيم بيلعب لفادي، فادي بيوقف ما بيحط، بيرجع بياخذ ال offensive rebound ما بيحط. أبشا بياخذ ال offensive rebound بحط هالمرة. turnover كمان. نحن كنا عم نقول انه الحكمة لازم يلعبوا لانه مبطئين الشانفيل على الرجعة defense، يلعبوا fast break، ما في الا الشانفيل عم يلعبوا. شو حلوة هال basket الشانفيل عم ما قلع اذا فينا نقول ولا سبنسر. حركة اكثر، أبشا لحاله من قبل. أبشا هيدا اللي عم نقوله كمان، لازم هو هداف ال game ب 24 نقطة. أبشا ما عم يلعب هلا، هو أحسن rebounder هو وسيمز ب 15. فادي على الملعب، لا فادي على الملعب، أبشا على الملعب. 2.5. علي حيدر وعبد النور بيتحضروا يفوتوا على ال game. جرين block shot. وائل بيرتاح وجرين بيرتاح. عم تبرم عند العقل لسيمز، سيمز block shot من ابراهيم، كمان سيمز block shot من أبشا على ال out. Block shot الاول على احمد والثاني على سيمز. دوين دوين بفوت على ال basket، block shot. امير، حيدر، دوبي، حلو ال pass لثابت، فيها دفشه من ورا بتصوب. دوين بفوت على ال basket و block shot من أبشا. دوبي مان من شلونفيل، عبد النور، علي حيدر، rebound. جاي بثاني ميلة لحاله، نديم بيلعب للمجوك، مجوك block shot من عبد دوين. دوين بفوت على ال basket بمضايقة أبشا على ال fast break. حلوة كثير هالسلة، كثير حلوة هالسلة. outlet pass لتاني ميل لألن، ألن من 3 ما بيحط، offensive rebound لكشير و block shot من أبشا. فادي لحاله تحت السلة لأنه ما رجع على ال defense، بيسجل نقطته العاشرة لفادي.